النبي عليه الصلاة والسلام وصى على الجيران، الجار يتهلا في الجار ديالو، الجار الا ما كانش الجار ديالو يحضي له الدار ديالو، الجار الا كان غايب يحضي له الجار ديالو الوليدات ديالو، الجار الا ما مشاش للسوق هذاك اللي مشى للسوق يجيب له داكشي اللي جاب راسو يجيبوه للجار ديالو. هادشي كان مع الناس ديال قديم الزمان، دابا ما بقاش داكشي. نتحدى شي واحد يقول لي هادشي كاين، والله ما كاين. الجار ديالك الا ما مشيتيش للسوق يجيب البندير يدير الحيدوس، يبدا كيشطح حتى يطلع النهار، لان ما غاديش تمشي للسوق، غادي تبقى تكرفس، غادي تاكل الخبز واتاي، فهمتيني ولا لا؟ هادشي راه كاين في هذا الوقت هذا اللي كنعيشو. الجار ديالك غادي يخرج فيك العجب، يشري الكيلو ديال السردين ب 360 ريال ولا 400 ريال، وغادي يجيبو حتى للباب ديال الدار ديالك وغادي يشويه ويطلقوا الدخاخن ويخرج فيك العجب. الجار ديالك غادي يجيب 600 ريال ديال الكفتة ديال البيبي ولا ديال الخروف ولا هذا، ويجيبها حتى لحدا الباب ديالك ويطلق عليك الدخاخن يخرج فيك العجب. هادشي راه كاين تنعيشوه، ماشي شي واحد اللي تيقول لي راه تنعيشو هادشي هذا، هاد المناكر هادو وهاد المسخ هذا. ما بقاش حتى واحد كيطبق الكلام اللي قال النبي عليه الصلاة والسلام، والله ما كاين. باش نقول لكم الواقع وسمحوا لي، هادشي هذا راه تنشوفوه بالعينين ديالي. كاينين الناس اللي تيعملوا الصالحات وتيخافوا من الله، ولكن قلالين. المجرمين والمنافقين والمتكبرين هما اللي كثروا في هذا الوقت هذا. تبارك الله عليكم. الانسان الا لقى ما يدير الخير يدير الخير، لان الدنيا لا شيء. الله يعاونكم.